ما حدش ينصفانك وقلبي يحصل ليك، الدمعة اللي عن جالك دموعي خسارة فيك. مظلومة يا الدنيا وردوا فيك العيب، والكذب ياسر والغدير ياسر. يا قلبي نواسيك على ايش تخمم، ما سمعت كلامي يا الخو ومشيت بكيفك. اي ما جوكاكا والوشمة حيزة الفكاكة. غمضت عيني حلمت بيك معايا، حليت عيني لقيت بيتي دلايا متلايا متلام يا أمي. يا لا لا من اللي شفته زاد غرامي، يا لا لا. بكم الناس الكل في النوبة Talent 2019، donc حلقة مخصصة لل casting الثاني والمرحلة الأهم في البرنامج، خاطر في المرحلة ذي باش نقبلوا ال 16 مشارك في النوبة Talent. قائمة طويلة عريضة من المشاركين، donc اللجنة عندها مهمة صعيبة على الآخر في اختيار 16 مشاركة كهاو في النوبة Talent السنة. باش نرحبوا مع بعضنا سي هشام الخديري. الله الله. سي سمير العقربي. سي حاتم الجيزاني. المجهود اللي كنا نسمعوا فيه توا العزف هذاك عزف نتاع الدكتور هذايا. تصفيق اخرى بالله على هشام الخديري. من فوق ال 60 مشارك تقبلوا في ال casting الاولاني، المهمة عندكم انتوما باش تختاروا 16 كهاو. هشام كيفاش المأمورية اليوم؟ مأمورية كما كنت تقول أنت صعيبة، و déjà احنا في جولة ثانية معناها باش تكون فما أكثر عسران. قبل كل شيء نشكر اللي جاوا شاركوا في الكل في ال casting، سواء اللي خذيناهم واللي ما خذيناهمش، ونشكروا اللي جاوا اليوم اللي هما نعتبروهم في مستوى مطلوب، في مستوى مرموق في الغناء الواحد. اما نحاولوا نقولوا لهم راهو اليوم باش تكون معناها الوضعية ماذا بكم تعطيونا اكثر ما عندكم، تنساو اللي لجنة قدامكم وكانكم تغنيوا قدام جمهوركم، اعطيونا شنو عندكم من حضور ركحي، من اداء، من كل شيء، باش من بعد تسهلوا علينا المأموريه في الاختيار واحد. ان شاء الله بالتوفيق. هي المأموريه ماهيش سهلة حتى تعرف، ماهيش سهلة اكيد. سي سمير العقربي، كيفاش باش تكون اليوم الوضعية مع المشاركين؟ ها يدبروا روسهم معاك. اليوم ذراعك يا علاف. اليوم حتى ياسين ما نجمش يعاونهم اليوم. تصفيق على ياسين سعيد. باش تعاونهم اليوم ياسين شوي شوية يلا. سي حاتم الجيزاني، اليوم كيفاش باش تكون المأمورية؟ هو تو نحن عندنا يذل فوق ال 65. معناها كي باش نختاروا نحن 16 مش معناها الباقي اللي بعد 16 باش يطلعوا ما يعرفوش يغنيوا ولا مش اصوات جيدة، لكن كما طبيعة المناظرات ساعات تطلب انت 16 يتقدموا 3000 obligé يسمحوا ممكن باش يكونوا، خاطر في الاخر باش نختاروا احسن ما فما في الباهي. هذا هو المقصود، احسن ما فما في الباهي، وان شاء الله نتمناو حظ سعيد للناس الكل ويعطيكم الصحة ان شاء الله. باهي. donc تحية لجنة التحكيم، donc ان شاء الله حظ موفق لكم انتم، خاطر المهمة ماهيش سهلة حتى طرف. نحب نذكر الناس اللي تتفرج فينا على كارتاج بلوس اللي الحاضرين معنا هنا في الاستوديو ما همش public اليوم، المشاركين اللي شاركوا في المرحلة الاولانية من ال casting، بالله يصفقوا على رواحكم خاطر انتم تقبلتوا في ال casting الاولاني. باهي. ال principe ساهل برشا، donc المشاركين باش يطلع باش يعمل casting الاخراني الثاني اللي باش تقبل منه 16، عنده دقيقتين اكاهاو باش يأدي فيهم. الاداء نتاعو قدام لجنة التحكيم. اليوم ما فماش دقيقتين زايدين، فما دقيقتين كهاو. donc chrono compte à rebours ورايا هنا في l'écran، ويقدموا الافضل ما عنده، وان شاء الله بالتوفيق، وتحية لكم الناس الكل. اول مشارك معنا اليوم هو احمد العرفاوي. ça va؟ اجا بحذاه حاشم يا اخي. ليه يعني؟ اللي عملته صعيب الكل بتعدى، c'est bon. تريقل امورك، يلا تصفيق عليه. يا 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 دا ناريك حبيب الجفاك حسب ما خويا ولا عادنا لا عاد بين فيها الخمسة اللي لحقوا بين جرة من كلب وفراجيه ولحقونا العركة المرة المشهورة الدغباجية الخمسة اللي لحقوا بالجرة من كلب وفراجيه ولحقونا العركة المرة المشهورة الدغباجية الخمسة اللي لحقوا بالجرة نظم عادوانا الخمسة ما حقدوش مضر على يديروا مفعوانا ولحقوا مولا العركة المرة الدغباجي شهلوانا وبر يا كيلاني ولا لاحقنا وسخوانا ولإذا جابت بيك الحرة ربي مع المغبوانا ومن سمزيلة ومية برا نهار فيها يا الهوانا نهار كابن يمنع من شر وسخو من كنا. وخمسة اللي لحقوا بالجرة من كلمة راجية ولحقوا مولا العركة المرة المشهورة الدغباجية ولحقوا مولا العركة المرة المشهورة الدغباجية. تصفيقة، bravo bravo. حظ موفق لبقية المشاركين، donc اللي يتعدى من المرحلة الثانية من هنا. به اي شنو تحبوا تقولوا له حاجة ولا نتعداو؟ عندكم تعليق؟ حافظ زميت الثاني، يلا تفضل بحذان. ça va الساعة، شنو احوالك؟ صحة لاباس؟ الحمد لله. حاضر اليوم لل casting؟ ان شاء الله. تصفيقة كبيرة على حافظ زميت. يابا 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 يا ليلي يا عيني يا ليل يا ليلي يا عيني يا ليلي يا يابا يا. صبر ونعدي في المرة، وفراقك يا ماما مرة خلالي الكدا على الجمرة، ودموعي من الوحش تسيل ما نام الليل. برافو. حسيناك خايف شوية ولا إيه؟ شوية. مناش؟ شوية trac. شوية خوف وبرا. لجنة التحكيم تصفيق عليه، تصفيق عليه حافظ. Merci beaucoup. Donc حافظ زميت من مطماطة، نوجه له تحية كبيرة برشا المطماطة. أحمد العرفاوي. Donc احمد العرفاوي و les candidats الكل عندهم دقيقتين برك باش يقنعوا لجنة التحكيم. يما ويلاني لا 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 يما لا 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 يما يا لا لا الوحش قلب لي خيال هنا والعجانة يا جعمان يما شانا يا شانا يا شيانا عتونهم بالعين هنا يما جانا يا جانا يا ويما شانا يا شانا يا القانا لبيان بكي خيال ودمون وعدبان يا القانا يا لبيان بكي خيال ودمون وعدبان يا ويما هنا ودمون وعدبان يا ويكرهون وجياني عندني إخوان أطريا هدانا يكرهون وجياني ويكرهون وجياني الكان عبوان العزوز يانا يما وين الشيبان الكان يا البوان العزونون هنا يما وين الشيبان يا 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 شكرا. برافو احمد العرفاوي، شكرا ليك. Donc دقيقتين اكاهو، ان شاء الله حظ موفق لبقية المشاركين. يلا بعده حافظ زميت. Donc حافظ زميت من مطماطة. حافظ درسك ما؟ يلا عندك دقيقتين ولجنه التحكيم. ما يبكي لي الا جفر نقاسي في العذاب، هذاك اللي عطاني زهري في جرتك يا خويا وفي جرة الأصحاب. ما يبكي لي، ما يبكي لي إلا جفري يا الخو يا الخو يا الخو يا خويا يا انا مجرب يا الخو مجرب يا خويا يا الخو يا الخو يا الخو يا خويا تتبيعك في ولاد الحرام اخطاك وسيبك، تتبيعك في ولاد الحرام اخطاك وسيبك. ما سمعت كلامي يا الخو ومشيت بكيفك، وليت نادم يا الخو وخسرت وليفك. تعشر وتحب يا الخو تصرف من جيبك، رخو خلوك يا الخو زادوا تعذيبك، راحوا. وخلوك يا الخو زادوا تعذيبك. يا الخو يا الخو يا الخو يا خويا، ده تبيعك في ولاد الحرام اخطك وسيبك. برافو. donc حافظ زومي، تحية ليك، ان شاء الله حظ موفق وان شاء الله القرار عند لجنة التحكيم. نمشيو للمواليه، هي راقية محمد. راقية محمد من جندوبه، عندك chrono بدقيقتين، عندك المسرح، يلا. يا طير اللحمة متعلقة بالله يا فرايخ لحمام، توصل لي مبروم الخلة، قولي لها خويلك مضام، توصل لي مبروم الخلة، قولي لها خويلك مضام. يا أمه ناس كرهوني، هزوا عليا وخلوني، يا أمه ناس كرهوني، هزوك عليا وخلوني، نارك شعلت في مكنوني، هلا لا راني مضام، لازم شعلت في مكنوني، هلا لا راني مضام. ويا طيري لحمة متعلقة بالله يا فرايخ لحمام، توصل لي مبروم الخلة، قولي لها خويلك مضام، توصل لي مبروم. برافو برافو راقية. donc راقية محمد من جندوبة. باش تعداو للموالي سيف الدين الغربي. donc سيف الدين الغربي من المرنجية، عندك ال scène وعندك دقيقتين، يلا. مانا ماينا ماينا مانا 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 ماي، سافرت يما بعيد، سافرت يما بعيد، قلت ننسى غدر الغالي الغالي، سافرت يما بعيد بعيد بعيد، سافرت يما بعيد، قلت ننسى غدر الغالي، ونعود نعود يما سعيد، مرتاح قلبي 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 خالي، نضحك الليل اللي ما ينام الليل، يا خاينة العشرة خلتني وغدرتني في الجيل، يا خاينة العشرة دخلتك في حياة شريك، دخلتك في حياة شريك، حرمت العيشة بلا بيك، حرمت العيشة بلا بيك، حطيت على الكل يديك ورميتني قشرة، ورميتني قشرة، يا خاينة اللي صانك خذي كلامي. خلاني كيف الحلق فوضاني، يا خاينة اللي صار خذي كلامي كيف الحلق فوضاني، اللي بنا فوق الرمل ما يعمر، واللي زرع الشوك يجي نجراح، وقرعون ما مفتح ومهما غمر. برافو سيف الدين الغربي، merci beaucoup. donc ان شاء الله حظ موفق لكل المشاركين. donc القرار صعيب برشا عند لجنة التحكيم. النتيجة معناتها شوية خاينه هذه اللي بيك اللي عليك، والله العظيم ما ذوق. نتعب انا هكا يا خويا، لطف عليك. donc تحية للناس الكل، ان شاء الله حظ موفق لبقية المشاركين. مازلنا نكتشفوا في الاصوات في المرحلة الثانية من casting النوبة تالنت. المشارك اللي الموالي شهاب الشابي. شهاب الشابي donc من حي الزهور، دقيقتين في يدك تقنع لجنة التحكيم. أمان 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 يا بنت الناس قتلتيني، يا بنت الناس قتلتيني، يا بنت الناس وعلشانك عامل وعساس قتلتيني، يا بنت الناس قتلتيني، يا بنت الناس قتلتيني، يا بنت الناس علشانك عامل وعساس قتلتيني، عملولك عزة ويا طفلة حجبوك عليا، عملولك عزة ويا طفلة حجبوك عليا، لو قدر ربي وحذرك ينفي مولايا، لو قدر ربي وحذرك ينفي وينفيه العالي ونحوزك وتولع ثانية، ينفيه العالي ونحوزك وتولع ثانية، ينفيه العالي ونحوزك وتولع ثاني، ويا ليلى قدك ميالي وبزينك راك بهدلتيني قتلتيني، يا بنت الناس قتلتيني، يا بنت الناس، يا بنت الناس وعلشانك عملوا عساس قتلتيني، لا لقيت حبيب ولا لقيت رفيقي وصلني، لا لقيت حبيب ولا لقيت رفيقي وصلني، بوها حزار خيب يسمع بيها يقتلني، بوها حزار خيب يسمع بيها يقتلني، حزار كبير ويدعي للها بالمجيد، حزار كبير ويدعي للها بالمجيد، حزار كبير ويدعي للها بالمجيد يصورني. برافو برافو هشام الشابي من حي الزهور، ان شاء الله حظ موفق ليهم بقية المشاركين. يلا باش نواصلوا نكتشفوا الاصوات في المرحلة الثانية من casting النوبة تالنت. باش نستقبلوا محمد علي شوشان. يا سي محمد علي، عندك دقيقتين تقنع لجنة التحكيم، يلا بلاستك. ننظم الاوزان جيب المتحامل جيه بيت الاوطان السيدة يا منوبيه، هيا منوبيه مغروم بيها يا ولا يا الله شيلوني، ما توقد نصبر انه ما زال عيوني عالطبيبة حبك سكاكن مكنوني، داوني بدواك على الله يا برا اللي بيا، هيا منو بيا ننضم الاوزان جيب المجد حامل جيه بيت الاوطان السيدة يا منوبية. لله انا شمعة وبخورك، لله حبيبة ربي زاد شعشع نورك، يا كاملة الأسرار يلا ننضم الأوزان، جيب المتحامل جيا بيت الأوطان، السيدة يا منوبية، هيا منوبية. برافو محمد علي شوشان، bravo، merci beaucoup. يلا باش نكملوا مع المشاركين، باش نستقبلوا وردي بوثوري. منين وردي بوثوري؟ donc وردي بوثوري من القصرين، tout de suite كباريه من القصرين. يلا. صبحت مريض لنا أنوقف لنا كنت طيب يا عذابي، نقد طيب وانا افراقي بلانا عيبي شايب يا وعدي، وسود ذباله يا مولاة العين، سود ذباله يا مولاة العين، سود ذباله روفي على المسكين امرأة أيض في حالة يا مولاة العين. يا ترى اليمنى يا قلبي نواسيك على ايش تخمم يا كواد الله، ولازم يتلموا يتلاقوا الأحباب الكل في فوسان يا مولاة العين. الله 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 الله. الله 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 الله. تصفيقة وردي بوثوري، donc من الكبارية أصيل ولاية القصرين. هذا جونا donc في casting النوبة تالنت المرحلة الثانية، 16 بركة باش يكونوا موجودين إن شاء الله في البرنامج. باش نستقبلوا الموالي فتحي الخميري. يا سي فتحي أقنع لجنة التحكيم، يلا. محتاج لك يما ومحتاج لك، وما يروم عيني يا عيني للنوم، ما يروم عيني يما للنوم، يمي الا بحكاياتك، كي هزتني الامواج، كي هزتني الامواج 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 الامواج، مشتاق لك يما، مشتاق لك يما ومحتاج لك لدعواتك وصلاتك، واسم الله على ميمتي الحنانة، اسم الله عليك، اسم الله، اسم الله عليك، على جالي ليالي سهرانة، اسم الله عليك، اسم الله عليك، عرفت عيبتك يا ميمة، اسم الله، اسم الله عليك، وقد ما في صدرك يا حنينة، اسم الله، اسم الله عليك، اسم الله عليك، اسم الله، اسم الله عليك. قلت يما كيف النسمة تبي على وليدك بالرحمة، اسم الله، اسم الله عليك، وكان قليبك كيف النجمة تنور لي طريقي في الظلمة، اسم الله. مغمض عيني عيني وناسي القمرة اللي ضوت عليا من الصغرى، مغمض عيني يما وناسي القمرة وكي ضوت عليا من الصغرى، ونعرف طعمتك يا زينة. برافو برافو فتحي. donc خميري من الزهروني، ان شاء الله حظ موفق فتوح. يلا donc مكملين في ال casting. محمد مسعودي، تصفيق عليه. اخوي عندك دقيقتين، اقنعهم الثلاثة ذوكم يلزمك تقنعهم. يلا. ان شاء الله قريب من 16، ان شاء الله قريب من 16. محمد مسعودي donc من القاسرين. باش تعداو لي بعده عماد بوقربه. عماد شنو؟ هاي يا سي عماد، ça va؟ هاي يا خويا، هاي يا سي عماد، المرة اللي فاتت مريض، المرة هذه الله اعلم. يمشي يمشي، يلا امشي انت برك، يلا. روح من السوق عمار، روح من السوق عمار، روح من السوق جبلها بلغة وبخنوق عمار، روح من السوق عمار، روح من السوق عمار، روح من السوق جبلها بلغة وبخنوق عمار، روح من السوق عمار، روح من السوق عمار، روح من السوق جبلها بلغة وباغي يا عمار. الماني ريش خشلة في الزنار، يا الماني ريش خشلة في الزنار، تبلاش والله من فوق حرام عكرك الدن يمترس بيه محزوق عمار، روح من السوق عمار، روح من السوق عمار، روح من السوق جبلها بل يلا. جاب الهوا الغوبة. عماد بوقربة ان شاء الله حظ موفق ليه donc من تونس، ان شاء الله حظ موفق لبقية المشاركين. هدى السويسي. يا هدى دقيقتين. يا لالا عيون سود وجلابه، يا لالا يا لالا حزتوني عليهم اللي بنات، يا لالا يا لالا يا لالا عيون سود وجلابه، يا لالا يا لالا حزتوني عليهم اللي بنات، يا لالا يا لالا. يا لالا من اللي شفته زاد غرامي، يا لالا يا لالا نفرح كي نشوفها قدامي، يا لالا يا لالا. يا مرود عيني جنبك خليني، يا مرود عيني جنبك خليني، يا لالا تقتلني ونموت عليك، يا لالا يا لالا لا يا لالا يا لالا عيون سود وجلابة، يا لالا يا لالا حزتون عليهم اللي بنات، يا لالا يا لالا. برافو برافو هدى السويسي. يلا نكملوا مع المشاركين في ال casting الثاني والاهم. هدى من رادس، من زغوان، من زغوان. زغوان. تحية للناس الكل تفرج فينا من زغوان. يلا مهدي الشاوش. donc شعبية كبيرة المهدي. شعبية. مهدي شاوش من رادس، عندك السين. يلا. سيدي ريس الابحار يا رفيقي على الله يا باجي، ريس الابحار يا رفيقي على الله يا باجي، يا فكاك الموساد يا طبيب اللي عظمه واجي، على ريس الابحار يا رفيقي على الله يا باجي، 66 علم مدرجحين على راسي الباجي، على ريس الابحار يا رفيقي على الله يا باجي. ولا يا عمين يا لوخيا، لا يا عمين يا لوخيا، لا ريت بابا الباجي والثريا، لا ريت الباجي والثريا، ولا جاني بين وخبر وهناني، وعالباجي ما اجرى عليا، وانا بحري ما نحب الا البحرية، وبحري يغري يا لقيت جود عليا، يا انا بحري ما نحب الا العوامه، وبحري يغري يا لقيت تكون معانا، بابا الشريف عليا يجي، بابا الشريف عليك احضر يا ابو سعد يا باشي، بابا الشريف عليك بابا الشريف ولا يلا بابا الشريف عليك، يا سيدي بو جديدة يا فتح الله، بابا الشريف عليك يجي، بابا الشريف عليك يجي، بابا الشريف عليك يجي، بابا الشريف عليك. احلى تحية لاحلى لجنة. مهدي الشواشي، donc ليا عامين ليكم، كان دقيقتين كهو مش عامين باش تقنعوا لجنة التحكيم. هشام فرشيشي، مرحبا. donc هشام الفرشيشي من رادس، ان شاء الله في دقيقتين نجم يقنع لجنة التحكيم. ان شاء الله حظ موفق ليك، المسرح عندك خويا. يلا جمهور معنا الناس الكل، يلا. وخلا خلا النية، خلا خلا النية، خلا خلا عرضي له بالحملة النية، خلا خلا. خلا خلا صادق ياك سمير جا والليلة اللي تلاقينا النية، بري يلا بري. اي خلا خلا صادق يا البنايا جا والليلة اللي تلاقينا النية. هيقومي ورقصي يلا تعرضي له، قومي ورقصي له يلا تعرضي له، بري قولي له يما هو ولا لا دار المياه. نعملوا قبله بالشطحة. خلا خلا المياه، لا خلا المياه، لا خلا عرضي. برافو هشام، هشام خمر c'est bon. bravo. donc هشام فرشيشي مرات تصفيق عليه. ها اسمع، فما روح رياضية كبيرة برشا بين المشاركين، بالحق يشجعوا في بعضهم على الاخر. تصفيق على هشام. يلا نكمل. حلمي مطر. يا خويا دقيقتين نحب خيتين من سمال مطر راي. يلا. يا عيوني وحيرتي نومي ورقادي يا تايهة الجيل، يا وحيرتي نومي ورقادي يا تايهة الجيل، يا وما بين بلادك وبلادي جوبت كيد الخيال، وما بين بلادك وبلادي جوبت كيد الخيال. وحيرتي نومي ونعاسي يا كحل نعاس، وبرك راس عيب وقاسي يصعب عالمساس، وساعة نقول نبيع براسي وإن شاء الله ترداس، وساعة نقول تفقدني ناسي وتتفكرني ناس، أيوة يقولوا من بعد الساسي ما تحلى العراس، وبحدي ذي لفظي وإحساسي تتغذى الأنفاس، وتشهد لرعاية وكراسي الأعداء والرياس، أيوة اللي ما يفهمني نشادي فاض عليه منيان، أيوة انتي يا عيني الشرادي ما سمعتيش السيل، وعيرتي نومي ودليلي سهرتيني ليالي، نبات نسدي في تاويلي ونسلك في خبالي، أيوة لو دماج مثيل عشاك الزين الغالي، وما لقيتش واحد من جيلي كيف حالي وأحوالي، أيوة ارد علي. برافو حلمي، شكرا ليك. donc حلمي مطر من سوسة. نوجهوا تحية للناس الكل اللي يتفرجوا فينا في سوسة. يلا on enchaîne حمدي بوخريس. هاي يا سي حمدي. donc حمدي بوخريس من المروج والسمران، يركز لي على السمران. يلا خويا. هاي امان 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 ما حدش ينصفانك وقلبي يحصل ليك الدمعة اللي عن جالك دموعي خسارة فيك يا لغيرك ينادالك عطيته قلبك وعينيك ما جاتش على بالك جايك باش يبدع بيك اليوم تخلص اللي نسالك تخلص الدين اللي عليك اليوم تخلص اللي نسالك تخلص الدين اللي عليك مني نصيحة ديرها في بالك آخر كلمة مني ليك bye bye روحي تلاقي الخيرة لله ما دام عشقت الغيرة لله سبتيني تقول صغير ولا نقول لك bye bye ولا نقول لك bye bye رجعتي تقولي ندمان ليا تولي خادمك بعيلي كانت عادمك وطالبه مني سماح صايم حيتك من بالك في الماضي كنت غزالك يا الحب معاك وفالي نسيتو فيك الاجراح برخيص بعد الغالي ما باني فيك الغير bye bye روحي تلاقي الخيرة لله ما دام عشقت الغيرة لله سبتيني تقول لي صغير ولا نقول لك bye bye ولا نقول لك bye bye. تحية كبيرة برشا الحمدي بوخريس donc من السمران والمروج، تحية ليك. احلى تحية، ربي يبارك لك. تحية ليك. شكرا. شكرا ليك. donc ان شاء الله حظ موفق البقية المشاركين. donc غنى bye bye، فما مشاركين الليلة باش يقولوا لنا bye bye على خاطر 16 بركة باش يكونوا موجودين في برنامج النوبة تالنت. باش نستقبلوا الموالية عفاف سالم. اي عفاف. 16 وين؟ عفاف سالم donc من زغوان. عفاف سالم من زغوان، تحية للناس الكل اللي يتفرجوا فينا في زغوان. اي عفاف سالم هذه اسمها بطبيعته نتاع اسم فني، اسم فني عفاف سالم. ان شاء الله حظ موفق للمشاركين الكل. من زغوان، من زغوان. اي ما جابتش كعك ورقة، ما جابتش كعك ورقة، كعك الورقة نتاع والنسري. يلا باش نكملوا في اكتشاف الاصوات في المرحلة الثانية، باش نرحبوا بمهدي دلهوم. اي سي مهدي تفضل. ليلي يا ليلي يا ليل، مشيت وراك بحسن النية، ما نويتش على الغدر معاك، مشيت وراك بحسن النية، ما نويتش على الغدر معاك، طوعتك في كل ثنية، فرحان بروحي نهواك. يا ليل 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 يا ليل. كانت تشوف اش عملوا فينا انا وهي يا عزام، سهرونا وحيرونا وشتتوا كل الغرام، شمتى فينا حكموا علينا، لعبوا بينا خلوا بينا، انا وهي يا عزام، انا وهي يا عزام. كانت تشوف اش عملوا فينا انا وهي يا عزام، سهرونا وحيرونا وشتتوا كل الغرام، شمتى فينا حكموا علينا، لعبوا بينا خلوا بينا، نتعدى قدام الحومة تخسر لي كل العينين، من عين الحسد مظلومة ولا فيهم مصدر حنين، لا خلوا ماضي ولا حاضر طول المدة وانا صابر، لا خلوا ماضي ولا حاضر طول المدة وانا صابر، انا وهي يا عزام، والله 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 ماني مسلم فيك، والله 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 غزالي ونموت عليك، غزالي ونموت عليك. تصفيقة على مهدي دلهوم، تحية ليك. منين؟ من جبل جلود. جبل الجلود. donc سمعنا مهدي دلهوم من... donc يمشي ويجي يقعد. لا النتيجة مش توا ومن بعد. يلا باش نكملوا مع عصام اليحيوي. يا سي عصام، يا سي عصام اليحيوي، donc من فوشانة عندك المسرح. يا ليلي يا عيني يا ليل، عديتهم ليام ساعة بساعة، والوحش وسط القلب شاعل ناره، وايام المحنة قاسية ليا، ايام المحنة قاسية ليا، والنور ظلمة والنور ظلمة والنور ظلمة، والليل صار نهار. يمي امتد الزمان وجع، يمي امتد الزمان وجع، خذت مني شبابي والعمر راح وذاب، يمي امتي الغالية يا عين من عينيا، مشتاق لك مشتاق. صغير. برافو عصام اليحيوي، merci beaucoup. ان شاء الله حظ موفق خويا، ان شاء الله بنجاح ليك ولبقية المشاركين. نستقبلوا انيس الرياحي. هاي سي انيس. donc انيس الرياحي من جبل جلود، عندك خويا قصر سعيد جبل جلود، قصر سعيد، قصر سعيد، يلا. يا ليلي يا عيني يا ليلي يا ليلي يا ليلي، على قد اختاويك وعلى وزانك ماشي خليك، دير الفعل اللي غليك وعالقول الزين درب لسانك. لا ترمي روحك في مجالك ولا تقول لي بختك خانك، يابا ويابا يابا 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 يلي عامل فينا الكل، اسمعني وما تحجرنيش، مش ماليا معسل وعيشة ليا حرير وريش، وعيشة ليا حرير وريش، يلي عامل فينا الكل، اسمعني وما تحجرنيش، مش ماليا معسل وعيشة ليا حرير وريش، يا عيشة ليا حرير وريش، يلي بلا حجرة مغروم يلقى لتثبت خطوات، مش ديما لفرح تدوم والدنيا معاك وزاي، لو تبقى في الخير تعوم فوق خيالك ما تمشي، لو تبقى في الخير تعوم فوق خيالك ما تمشيش، اسمعني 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 وما تحجرنيش، اسمعني وما تحجرنيش، يلي عامل فينا الكل في الكل، اسمعني وما تحجرنيش، مش ديما ليا معسل وعيشة ليا حرير وريش. انيس الرياحي، merci beaucoup، ان شاء الله حظ موفق. يلا نكملوا مع المشاركين. محمد علي الخماري، يلا محمد علي. تفضل خويا. إذا ياك في سهر الليل اشق الظلام والله اخطاك من تتبيعه، كل ذيابة سابقة الخيل، وانت فريسة ساكنة في الوجيعة، ضيعك في سهر الليل يا ليل يا ضايع، شيطانة بلا نبيك الله، شيطانة يا لله من جرحك لا من إبرة والله، خوانا يا لله جيتي الملاهي صاري وليل زاهي، جيتي الملاهي صاري وليل زاهي، ونسيتي الحب اللي كان وعشقتي فلان وفلان، توعتي الجيب ومليان ظهرتي بلا حنانة، ظهرتي بلا حنان، شيطانة بلا نبيك الله، شيطانة يا لله من جرح. تسويقة على محمد علي الخماري من المنزه، merci beaucoup، ان شاء الله حظ موفق ليك وبقية المشاركين. لجنة التحكيم باش نرجعوا بعد الفاصل. بعد الفاصل.